مرحبا جواره و چاوانه. ایرو امی فتا گوشت فروجا چکم ببرنجه. پیشی مقادیر ما جبو برنجه قدح ونيفك برنجا كنا مشوشتي ونقع عندي ربع ساعتين وقدح ونيفك آف مرقة گوشت فروجا طبعا وكبتيك بإخوارني نيفش وكبتيك بجوجك خوي امقل لك خوي ناكم برنجيش برقو بري مرقة ما خوي تلهي شورة ومجبو گوشتي مسنقة فروجا كلاندية ووقل بين مهور كريه مجبو مقادير ايه فتا سر وجهي هنا قدحك ماست شاركبتي بيخوارني طحينة عصيرة ليمونة كي وكبتيك بايه بشوتك خوي وسالب سيرة مبشور وأبجينانا أمي بقليلا دورة عمي جابي شوكم أنا ببرنجة خو بتشكي بقليلا أذا بتشك زي تاكم بروش هاخده أو بشكي مبطبو كبتشك نيبشك نيف كبتي بيتوج كجبر قمر قامة جبري خويتي دير أنا مرقة خوار بنسر دبي بروش هاخو بقرن حطها برنجة مبكلة أنا جازي بتشكي قوش بقليل بقل كده غاز أخو بيخن من قوش خوالو بتشكي قلاند ناو زي كده جبول طعمه قلاند هيك كذا خوشترن قلاند وجلو حمرات وملوزي خوجي اوجي قلاند ناو زي كده بتشكي وانا جا زي فتا اخدك ناو هذا بيشي ماست الماست خو بتشكي لو تبدا انا جا عصير ليمون كده أوجي مسير كرينة وكبتيك بجوجك خوي وما قلت شهر كبتي بإخوارني طحينة أنا جا عمي فتا خط طبقينة أزيد الشينا تكيمي داني جازي گوشت فلين بسر يعني گوشت بين اللي بدورة سروتي وينه وانا جازي برنجة خوا بينا
سلطة خفيفة برضه نسر برنجي. دي معي زيدين مسويتي منه. لوزي قلم ان شاء الله. وصفه ما يروح عجبان دبي والقرد لي وبا وخاطري واه.